سلام كبيدات، كيف راكم دايرين؟ كلشي مزيان. جيت نشارك معكم الطاجين يعني ديال الفول كيطلع زويون. ندوزو المقادير. كما تلاحظوا في البلاصة كيوجد كاين الكمون او الكمون، كاين الملح، كاين التحميره بالي، وكاين الحارة على حسب الذوق، تقدو ديروها تقدو ما ديروهاش. كاين الحامض مصير، وكاين الثومه مدقوقه والقزبر ومعدنوس déjà عندنا واجد. هنايا كاين واحد مطيشه ونص محكوكه بالي كما تشوفوا ومطحونه. كاين هنا الفول على حسب القياس اللي عندكم او القدر اللي عندكم، والزيت راه في البلاصة كيوجد كما تلاحظوا. هنا كناخذ واحد الطاجين كما تلاحظوا، كنحط هنا الفول في الطاجين لداخل. انا كنخلط كلشي في دقه بالي الكبيدات، كنزيد عليه طوماطي ولا مطيش، كنزيد القزبر ومعدنوس اللي مدقوق والحامض مصير، كنزيد الكمون، التحميره والملح وشوية د الحارة، واحد القبيصه د الزيت، واحد شوية د الماء اللي غادي يطيب فيه 8 كاس بالي اللي غيطيب فيه الطاجين. كنحركو وكنقص على البوطه وكنخليه يطيب، وفي البلاصة البنات كيوجد. كما تشوفوا هنا الطاجين ديالنا كان واجد، كيجي خاطر، ما كنخليش فيه المرقه بزاف، كنخليه شي شوية ينشف بالي، كيجي على هذا الشكل. والفول كيطيب من داخل. المهم الفول يجي معلك ويجي بنين، وكيعجبني الطويجنات هكايا، وقلت علاش ما نشاركوش معكم. وشكرا.